الوسواس القهري هو اضطراب نفسي يختبر معه الناس أفكارا أو أحاسيس غير مرغوب بها بطريقة متكررة ومزعجة، والتي تدفعهم للقيام بأفعال بطريقة متكررة أيضا، حيث تؤثر على حياة الشخص الاجتماعية ونشاطاته اليومية. فالوساوس هي الأفكار، والقيام بالفعل هو الأمر القهري. ولكن ألا يميز هؤلاء الأشخاص أن هذه الوساوس غير حقيقية؟ بعض الأشخاص يعلم تماما أنها غير حقيقية، وبعضهم يعتقد بصحتها، ولكن سواء كان الاحتمال الأول أو الثاني، فإن الأشخاص الذين يعانون من الوسواس القهري يعيشون وقتا صعبا في إبقاء تفكيرهم بعيدا عن هذه الوساوس، أو التوقف عن القيام بالأفعال القهرية. ما هي أشهر الأمثلة على هذه الوساوس؟ وسواس النظافة، وما يرافقه من أفعال قد يقوم بها الشخص لساعات خلال النهار، وذلك لعدم وصول أي جراثيم أو أوساخ إليه، بالإضافة لهوسه الدائم بالبيئة المحيطة وما تحتويه، وهوسه بشراء مواد التنظيف. وماذا عن الأفعال القهرية؟ هي عبارة عن أفعال متكررة قد تأخذ شكل النشاط العقلي في محاولة للشخص أن يخفف أو يتكيف مع هذه الوساوس التي تسبب له القلق والإزعاج. ومع علم الشخص بأن هذه الطريقة مؤقتة وغير مجدية لوقت طويل، إلا أنها السبيل المتاح لحين تطوير مهارة أكثر قدرة على التعامل مع هذه الوساوس المزعجة. أنا أقوم بقراءة صفحات من كتاب كل ليلة قبل النوم. هل هذا يعني أنني أعاني من هذا الاضطراب؟ بالطبع لا. يجب أن يؤخذ السياق والفعل في عين الاعتبار، فهذا يعتبر فعلا إيجابيا وحيويا. فإننا لن نعتبر الشخص الذي يقضي 8 ساعات في ترتيب الكتب أمرا غير طبيعي إذا علمنا أنه يعمل في مكتبة، ولكن أن يقوم أحدهم بقضاء ساعة من وقته لكي ينظف طاولة من الغبار، فهذا يدل على تصرف غير طبيعي. أعطني مثالا حقيقيا على الوسواس القهري. صبي عمره 13 عاما تعلم في المدرسة بأن التقيؤ فعل لا إرادي يحدث مع الشخص المريض، وخلال مشاهدته للتلفاز مع عائلته في المساء سمع بقصة رجل تقيأ واختنق بفعل ذلك، مما أدى إلى وفاته. أصبح هذا الولد مهووسا بفكرة الإصابة بالمرض والتقيؤ، فأصبح يبتعد عن أي شخص يظهر عليه المرض، مع استغراب أصدقائه من عدم تحدثه معهم. يحمل معه علبة المعقم أينما ذهب، لا يستعمل المراحيض العامة، ولا يذهب إلى المطاعم التي اعتاد الذهاب إليها مع عائلته. إن مريض الوسواس القهري يقيم الأمور والمواقف بطريقة مبالغ فيها، حيث يقوم الدماغ بإنتاج أفكار على أن هذا الشخص في خطر، بدل أن يقيم الموقف بطريقة صحيحة، كأن يقوم الشخص بتوخي الحذر مثلا، بدل أن يتعامل مع الموقف على أنه خطر حقيقي. فإذا لم أقم بغسل يدي قبل الطعام، هنالك احتمال ضئيل أن أصاب بتلبك معوي، ولكن أن أصاب بمرض خطير فهذا أمر مستبعد. ويأتي دور الأفعال القهرية التي من خلالها يحاول الشخص أن يخفف من القلق والتوتر التي تسببه هذه الوساوس، ولكي يحافظ على جسمه من هذا الخطر أيضا، مع أن هذه الأفعال تعزز من الفكرة الأساسية، ألا وهي أنك في خطر حقيقي. ما نحاول قوله هنا أن المريض قد لا يستطيع السيطرة على الوساوس التي ينتجها عقله، ولكن يجب عليه أن يتعلم ألا يطاوعها، ويقوم بعمل الأفعال القهرية، وهذا ما سنتعلمه. إذن كيف يكون العلاج؟ بداية سنأخذ مثالا على ذلك، شخصا يعاني من وسواس النظافة، وبأن لمسه لأي شيء سيسبب له مرضا خطيرا. إن الخطوة الأساسية هي أن يتم تعريض الشخص للموقف الذي يسبب له القلق والتوتر، والتي يبدأ عقله معها بإنتاج الوساوس، والتي يشعر معها بعدم الارتياح، فيزداد معها معدل النبض والتنفس، حيث نقوم بتعريضه للموقف تدريجيا. فأقول له في اليوم الأول: اغسل يديك بالماء والصابون ثم ارجع لكي نتناول الطعام. في اليوم التالي أطلب منه أن يغسل يديه بالماء فقط ثم يأتي لتناول الطعام. في اليوم الذي يليه أطلب منه أن يمسح يديه بمنديل مبلل فقط. في اليوم الذي يليه أطلب منه تناول الطعام من دون غسل اليدين. وفي اليوم الذي يليه أطلب منه أن يلمس الطاولة قبل أن يبدأ بالأكل.
إن استمرار تعريض المريض لمثل هذه المواقف سيقلل من الشعور بالقلق، بالرغم من أن الوساوس لم تذهب عنه. وعندما يتيقن المريض بأن عدم غسل اليدين في الوضع الطبيعي ومن ثم تناول الطعام لن يسبب له مرضا قاتلا، سيعيد العلاقة بين الأمرين إلى السياق الصحيح. وبهذه الخطوات أكون قد أثرت على 3 أمور عند المريض. أولا، تفكير المريض، حيث يصبح أقل قناعة بصحة ما ينتجه عقله من وساوس. ثانيا، شعور المريض، حيث ينخفض معه القلق والتوتر ويصبح أقل استجابة وتفاعلا مع الوساوس. ثالثا، سلوك المريض، حيث أنه لا يقوم بالأفعال القهرية مجددا. وكما أسلفنا، إن التدريب على هذه الخطوات هدفها عدم القيام بالأفعال القهرية، ومن الممكن تطبيقها على جميع أنواعها وأشكالها، كما وأنها تحتاج إلى تدريب مستمر حتى لو شعر الشخص بأن مستوى القلق قد انخفض عنده.